अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब्बह लिल्लाहि सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व मा फिल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। हुवल्लज़ी अख़रजल लज़ीना हुवल्लज़ी अख़रजल लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि किताबि मिन दियारिहिम मिन दियारिहिम लिअव्वलिल हश्र लिअव्वलिल हश्र मा ज़ननतुम मा ज़ननतुम अन यख़रुजू अन यख़रुजू वज़न्नू वज़न्नू अन्नहुम अन्नहुम मानिअतुहुम मानिअतुहुम हुसूनुहुम हुसूनुहुम मिनल्लाहि हुसूनुहुम मिनल्लाहि फ़अताहुमुल्लाहु फ़अताहुमुल्लाहु मिन हैसु लम यहतसिबू वक़ज़फ़ वक़ज़फ़ फ़ी क़ुलूबिहिमुर रुअब फ़ी क़ुलूबिहिमुर रुअब युख़रिबून बुयूतहुम बुयूतहुम। हाँ मीम पेश हम के आगे भाग है, बा हरूफ इक़लाब का इंसा है। बुयूतहुम बिअयदीहिम बा के ऊपर पेश है, ज़बर नहीं। बुयूतहुम बिअयदीहिम व अयदिल मुअमिनीन फ़अतबिरू या उलिल अब्सार वलौला अन कतबल्लाहु अलैहिमुल जलाअ लअज़्ज़बहुम फ़िद्दुनिया वलहुम फ़िल आखिरति अज़ाबुन नार। ज़ालिक बिअन्नहुम शाक़ुल्लाह क़ाफ के ऊपर जम के पढ़ो, शाक़ुल्लाह व रसूलह वमन युशाक़िल्लाह फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। मा क़तअतुम मिन लीनतिन औ तरक्तुमूहा क़ाइमतन अला उसूलिहा फ़बिइज़्निल्लाहि वलियुख़ज़ियल फ़ासिक़ीन वलियुख़ज़ियल फ़ासिक़ीन
فاسقين وما أفاء الله وما أفاء الله على رسوله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون
أولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر
فلما كفر فلما كفر قال إني بريء منك بريء منك إني أخاف الله إني أخاف الله رب العالمين رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين وذلك جزاء الظالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق
هو الله الخالق هو الله الخالق البارئ البارئ المصور له المصور له الأسماء الحسنى الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. कल इंशाअल्लाह हमने सूरत मुजादला शुरू करनी है।